سبحان بسم الله الرحمن الرحيم बस कर बंद कर ما كان محمد أبا أحد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان وكان الله بكل شيء عليما. سبحان ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان سبحان وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله